دین دے سونے سینٹر نے اے مرکز خیر بھلائیاں دے دین دے سونے سینٹر نے تے ہیرے موتی بن دے نے تے ہیرے موتی بن دے نے قرآن سنت دے دائیاں دے دین دے سونے سینٹر نے قرآن نسینے لا جاؤ سو رب دی جگ تے چھا جاؤ قرآن نسینے لا جاؤ سو رب دی جگ تے چھا جاؤ رب گنے گن بدلے دینے نے رب گنے گن بدلے دینے نے او چان لگیاں توڑن بھائیاں دے اے دین دے سونے سینٹر نے اے مرکز خیر بھلائیاں دے اللهم إنا نسألك الجنة جنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اجعل قبورهم رياض الجنة اللهم اجعل قبورهم رياض الجنة اللهم ارفع درجتهم في المهديين واجعلهم بالصالحين ونبلغهم في النور والصالحين اللهم ادخلهم جنة الفردوس اللهم اغفر لأساتذتنا ومشايخنا وكل من وصانا بالدعاء وكل من له حق علينا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللہ تیرے بندے تیرے گھر میں تیرے مہمان یا اللہ مددگار یا اللہ تیرے فقیر یا اللہ تیری رحمت محتاج انت الغنی ونحن الفقراء انت القوی ونحن الضعفاء اللهم إنا نسألك من الخير كله اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عاذ بك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا واجعل عاقبته لنا رشدا وفلاحا اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم اللهم إنا نعوذ بك من شر ما نعلم ومن شر ما لم نعلم اللهم اجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا واجعل عاقبته لنا رشدا وفلاحا يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا رحيم يا رسيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين يا رب العالمين.